السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2026. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لبرنامج اليوم هو كحلقة أولى عن استمارة DS 260، وإن شاء الله سوف أتطرق في حلقة مقبلة إلى الحلقة الثانية لكي يتبين لكم كل ما يعنى بهذه الاستمارة المهمة التي يقوم الفائزين بإرسالها ما بعد الفوز. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا كل ما يتعلق باستمارة DS 260 والتي تلزم على كل فائز بالقرعة الأمريكية أن يقوم بإرسالها إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة، يجب على الفائزين أن لا يتأخروا في إرسال هذه الاستمارة، لأنه هي العقل المدبر لجميع الإجراءات المستقبلية التي تتبع ما بعد الفوز بالقرعة الأمريكية، لأنه بدون هذه الاستمارة لا يمكن لمسار فوز الفائزين أن يمر بخير وسلام. إذن استمارة DS 260 يجب ما بعد الفوز إرسالها إلى مركز كساسي، وما يسمى بمركز كنتاكي بالولايات المتحدة الأمريكية، هذا لكي تمر أموركم بسلام بدون مشكل بدون عرقلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، لأنني استقبلت العديد من الأسئلة من طرف فائزين وفائزات، لا زال البعض منهم لم يرسل هذه الاستمارة. إذن ندعو كل من يعنيهم الأمر أي الفائزين بالقرعة الأمريكية أن يقوموا بإرسال هذه الاستمارة بدون تأخير، وعليكم بالصدق عندما تقوموا بإرسالها، وكذلك لا تتسرعوا عند ملئها لكي لا تقعوا في المحظور. وهنا نؤكد على الأخطاء الفادحة التي ممكن أنها تشكل عليكم مشكلا في عدم الحصول على فيزا القرعة الأمريكية. أتمنى أن تكون كذلك هذه النقاط واضحة. إذا بالنسبة لهذه الاستمارة أكيد هي تشمل كل ما هو مطروح عن معلومات وبيانات تخص الفائز المعني بالأمر، سواء كان وحده أو مثلا لديه أسرة، متزوج لديه أطفال أو أبناء، أو مثلا هذا الزوج هو وزوجته فقط. نؤكد بالنسبة لهذه الاستمارة تخص كل فرد من العائلة. إذا أردنا أن نقوم بملء هذه الاستمارة لازم ملء كل استمارة على حدة لأفراد الأسرة، أي كل فرد تخصه استمارة DS. مثلا الزوج يقوم بملء استمارة تخصه، الزوجة كذلك. في حالة الأبناء كل فرد من الأبناء استمارة تخصهم لوحدهم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ويجب على المعني بالفوز بالقرعة الأمريكية أن يقوم بملء استمارة DS 260 باللغة الإنجليزية، ولا يقبل منه ملؤها باللغة أخرى من غير اللغة الإنجليزية فقط. ويجب على الفائزين عند إرسال استمارة DS 260 أن يقوموا بطبع نسخة من استمارة DS 260 عند النهاية من ملئها وإرسالها إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة، لأنه سوف تطلب منكم نسخة يوم يعني الفحص الطبي قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، وكذلك سوف تطلب منكم نسخة أخرى يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين الذين لا زالوا لم يرسلوا استمارة DS 260 إلى مركز كساسي بالولايات المتحدة، والتساؤل المطروح هو مهم عن الوثائق المطلوبة لملء أو تعبئة DS 260. هنا سوف نؤكد لكم كل وثيقة باسمها. أولا عليكم بجواز سفر يخصكم ساري المفعول أو ساري الصلاحية لا يقل عن 2. كذلك وثيقة مهمة لازم أخذها بعين الاعتبار والمتعلقة
نتيجة الفوز أو رسالة الفوز التي تحصلتم عليها. ثالثا عليكم كذلك بشهادة الميلاد، وهذه الشهادة إلكتروني يعني مترجمة إلى اللغة الإنجليزية. كذلك هناك شهادة ثانوية أو ما يسمى بشهادة بكالوريا مع الترجمة، وكذلك شهادة جامعية في حالة أنكم درستم بالجامعة كذلك مترجمة إلى الإنجليزي. كذلك ممكن أنه في حالة لا تتوفر على شهادة بكالوريا لازم أن نجد معكم شهادة عمل أو شهادة مهنية مقبولة، خبرة سنتان في الخمس السنوات الأخيرة، كذلك مترجمة بالإنجليزي. إذا بالنسبة لهذه الوثائق هي الوثائق التي سوف تقوم بالاستعانة بها لملء استمارة DS 260، لأنه بها معلومات تخصكم، بها تواريخ إلى غير ذلك. هذا سوف يطلب منكم في استمارة DS. كذلك سوف ننتقل إلى نقاط مهمة تطرح بالنسبة للمعلومات والبيانات المطلوبة من الفائزين لملء أو تعبئة استمارة DS 260. كذلك سوف نوضحها لكم نقطة بنقطة. أولا نبدأ بعنوان المتعلق بسكن الفائز المعني بالأمر، أي لازم ملء عنوان السكن المتعلق بالفائز المعني بالأمر. ثانيا نقوم بملء أسماء وعناوين الجامعات والمدارس التي درستم بها وكل بتاريخه. ثالثا عناوين البريد الإلكتروني الحديث العهد والسابق. كذلك ننتقل رابعا إلى أرقام الهواتف المستعملة سواء قديما وحديثا. خامسا كل ما يعنى بالحسابات المتعلقة بمواقع التواصل الاجتماعي عبر الإنترنت مع التعريف باسم المستخدم والتعريف بالحساب. سادسا معلومات عن الوالدين، أسماءهم وتاريخ ولادتهم، وكذلك في حالة الوفاة لازم توضيح تاريخ وفاتهم. وكذلك لا تنسوا عناوين يعني السكن المتعلق بالوالدين. في حالة أنكم تمتهنوا عملا أو مهنة فلازم أن تصرحوا هذه البيانات المعلومات في الاستمارة مع العنوان. كذلك لازم أننا نقوم بملء كل ما هو يتعلق بالبلدان أو الدول التي سافرتم لها في الخمس السنوات الأخيرة. كذلك الأعمال أو الوظائف التي عملتم بها مع توضيح معلومات عن أصحاب العمل. كذلك ممكن أن توضحوا الهواتف الخاصة بهم، أي أرقام الهواتف الخاصة بهم وأسماء أصحاب أو أرباب العمل. كذلك ممكن أن توضحوا أسماء الشركات أو الإدارات التي اشتغلتم بها. كذلك نقطة مهمة العنوان المتعلق بالضامن أو المستضيف بالولايات المتحدة مع رقم خاص به بالولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد سوف نوضح نقاط مهمة عن كل ما يتعلق بالضامن الذي يستضيف الفائز. سوف أقوم بتنزيل حلقة عنه عما قريب وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأنتقل كذلك إلى الرمز المتعلق برقم التأكيد أو confirmation number. إذا للخلاصة بعدما وضحنا لكم كخلاصة بالمختصر المفيد عن ما هو نموذج استمارة DS 260، ووضحنا لكم كذلك نقاط مهمة عن الوثائق المطلوبة لملء استمارة DS 260، وكذلك وضحنا لكم نقاط مهمة عن البيانات والمعلومات المطلوبة منكم لتعبئة استمارة DS 260. هذا للتأكيد من قبل المعني بالفوز بالقرعة الأمريكية. أكيد إن شاء الله سوف نوضح نقاط مهمة في حلقة ثانية سوف تجد بها كل ما هو يعنى بالبيانات والمعلومات عن كيفية
ملؤها يعني بطريقة صحيحة بدون أخطاء، وهذا سوف أتطرق له في الحلقة الثانية، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. إذن أتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم تساؤل عن استمارة الدائرة 260، ونؤكد على الإخوة الذين لا زالوا لم يرسلوا هذه الاستمارة، فممكن أن تتواصلوا معي عبر القناة. والتواصل هو أن تقوموا بإرسال تعليق أي سؤال عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وكذلك نؤكد ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة قمت بتنزيلها سابقا تعنى بالقرى الأمريكية، وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر. وأعدكم بأنني سوف أتابع معكم مسار فوزكم وكذلك الإجراءات المستقبلية، لكي تكونوا أكيد على بينة من أمركم، ولكي تعرفوا ما لكم وما عليكم وما هو المطلوب منكم. إذا أود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأدعوكم كذلك لكي تشاركوا كل ما هو مطروح في القناة لكي يستفيد الإخوة والأخوات. وأشكر جزيل الشكر المتابعين القدماء على دعمكم للقناة، وكذلك نرحب بالمتابعين الجدد في القناة، وأتمنى أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.